يتقدم إلى السيد، لكنه يقف برعدة عند مشاهدته تنازل الإله إلينا. اليوم مياه الأردن تتحول إلى أشفية بحضور الرب. اليوم الخليقة كلها ترتوي بالمجاري السرية. اليوم زلات البشر تمحى بمياه الأردن. اليوم الفردوس فتح للبشر إذ أشرقت شمس العدل. اليوم الماء المر على عهد موسى يتحول للشعب إلى عذوبة بحضور الرب. اليوم اعتقنا من النوح القديم، وكمثل إسرائيل جديد خلصنا. اليوم نجونا من الظلمة، وبنور معرفة الإله استنرنا. اليوم قتام العالم يتلاشى بظهور إلهنا. اليوم الخليقة بأثرها تستضيء من العلا. اليوم قد بطلت الضلالة، وورود الرب قد صنع لنا منهجا للخلاص. اليوم العلويون يعيدون مع السفليين، والسفليون يناجون العلويين. اليوم محفل المستقيمي الرأي والعظيم الصوت يبتهج. اليوم السيد يوافي إلى المعمودية لكي يصعد البشر إلى العلاء. اليوم العالم أن يكون منحنيا ينحني لعبده لكي يعتقنا من العبودية. اليوم قد ابتعنا ملكوت السماوات، فإن ملكوت الرب لا نهاية له. اليوم الأرض والبحر يقتسمان الفرح، والعالم يمتلئ سرورا. أبصرتك المياه يا الله، أبصرتك المياه ففزعت. الأردن رجع إلى الوراء لما عاين نار اللاهوت منحدرا وحالا فيك بالجسد. الأردن رجع إلى الوراء عند مشاهدته الروح القدس بهيئة حمامة منحدرا ومرففا عليك. الأردن رجع إلى الوراء عندما رأى الغير المنظور منظورا، والخالق متجسدا، والسيد بصورة عبد. الأردن رجع إلى الوراء والجبال تهللت لمشاهدتها إلها في الجسد، والسحب أبدت صوتها متعجبة من الآتي، وهو نور من نور وإله حق من إله حق. مغرقا في الأردن موت المعصية وشوكة الضلالة وعقال الجحيم، مانحا العالم معبودية الخلاص. فكذلك أنا عبدك الغير المستحق، إذ أزيع بعظائم عجائبك يشملني الخوف، فأهتف إليك بخشوع. عظيم أنت يا رب وعجيبة أفعالك، وليس من قول يفي لتسبيح عجائبك. يا إله المجد لك. عظيم أنت يا رب وعجيبة أفعالك، وليس من قول يفي بتسبيح عجائبك. المجد لك يا إلهنا المجد لك. عظيم أنت يا رب وعجيبة أفعالك، وليس من قول يفي لتسبيح عجائبك. المجد لك يا إلهنا المجد لك. لأنك بمشيئتك أبرزت جميع الأشياء من العدم إلى الوجود، وبعزتك تضبط الخليقة، وبعنايتك تسوس العالم. أنت الذي نظمت الخليقة من أربعة عناصر، وكللت دور السنة بأربعة فصول. منك ترتعد القوات العقلية، إياك تسبح الشمس، وإياك يمجد القمر. لك تخضع النجوم، إياك يطيع النور. منك ترتعد اللجج، لك تتعبد الينابيع. أنت بسطت السماء كخيمة، أنت ثبتت الأرض على المياه، أنت أحطت البحر بالرمل، أنت سكبت الهواء للاستنشاق. إياك تخدم القوات الملائكية، لك تجد مواكب رؤساء الملائكة، الشرابيم الكسرو العيون، والسرافيم ذوو الستة الأجنحة، المنتصبون لديك والقائمون حولك، يحتجبون خوفا من مجدك الذي لا يبنى منه. لأنك وأنت إله غير محصور، وأزلي وغير موصوف، أتيت إلى الأرض آخذا صورة عبد صائرا إنسانا. لأنك أيها السيد لم تحتمل بفضل عواطف مراحمك أن تعاين جنس البشر مكرورا من قبل الشيطان، بل أتيت وخلصتنا. فلذلك نعترف بالنعمة ونكرز بالرحمة ولا نخفي الإحسان. أولاد طبيعتنا أنت حررتهم، الحشا البتولية بمولدك قدسته، فكل الخليقة قد سبحتك في ظهورك، لأنك أنت إلهنا على الأرض ظهرت وبين الناس تردد. مجاري الأردن أنت قدستها، إذا أرسلت عليها من السماء روحك الذي قدسه،
فأنت إذن أيها الملك المحب البشر، احضر الآن بحلول روح قدسك وقدس هذا الماء. احضر الآن بحلول روح قدسك وقدس هذا الماء. آمين. ومنحه نعمة الفداء وبركة الأردن، اجعله ينبوعا لعدم الفساد، موهبة للتقديس، فداء للخطايا، كثيرا للأمراض، مفيدا للشياطين، غير مقترب إليه من القوات المضادة، مملوءا قوة ملائكية، فيكون لجميع الذين يستقون منه ويمدحون به تنقية للنفوس والأجساد، شفاء من الأهوال، تقديسا للمنازل، ولكل منفعة ملائمة، لأنك أنت إلهنا الذي بالماء والروح جدد طبيعتنا المفسدة بالخطيئة. أنت إلهنا الذي بالماء غرق الخطيئة على عهد نوح. أنت إلهنا الذي في البحر أعطت جنس العبرانيين من عبودية فرعون على يد موسى. أنت إلهنا الذي شق الصخرة في البرية فانفجرت المياه وفاضت الأودية فأروى شعبه العطشان. أنت إلهنا الذي بالماء والنار أنقذ إسرائيل من ضلالة البعل على يد إيليا. فأنت لنا أيها السيد قدس هذا الماء بروحك القدوس. آمين. أيها السيد قدس هذا الماء بروحك القدوس. آمين. أيها السيد قدس هذا الماء بروحك القدوس. آمين.